عيب وحشومه وعار. كيف يعقل التلميذ او التلميذة غتجي تحشى في وسط العزب هنا وسط الغابة وهي كتقرا؟ عار على وزارة التربية الوطنيه، عار. الا كان كيشوفني هو خصو يحشم ببلاصه، انا حشمت بلاصتو دابا، لا السابق ولا دابا، بحال بحال، ما كنفرقوش ما بين القديم ودابا، بحال بحال، لان المحاسبة ما كاينش. لو كان المحاسبة غادي يكون على غادي اعاده النظر. وخص اعاده النظر في هذا الشيء هذا، وضرب بالحديد على يد اللي كيخطفوا الميزانية هذا الشيء هذا كياكلوها. عار الله، حنا ما نسمحوا لهم شي غدا امام الله، والله ينصر جلاله الملك. واش هذه قسم؟ واش هذا قسم؟ واش طواليط؟ فين هي طواليط؟ غيخرجوا الناس، المعلمة غتخرج من الغابه. هادشي هذا ما شفتوش انا عيني بعد، انا واحد راه ساكن في المغرب. زيد تشوف المسؤولين واش ولادهم. واش كاين؟ قال من المسؤولين غير الخدامات، المسؤولين واش يدخلوا ولادهم هنا؟ شكون اللي دخل ولادو هنا؟ هذا الشيء هذا. شكون اللي دخل ولادو هنا؟ واش شاكب بن موسى يقدر يجي يدخل ولدو هنا؟ واش الوزير السابق يقدر يدخل ولادو هنا؟ ولا ولد خالته ولا ولد الخدام ديالو غيدخلو هنا؟ والحز وطيطات في الاستعمار ما كاينش بحال هذا. اللهم من منكر، اللهم من منكر. جلالة الملك ما عنده ما يدير بوحديته، راه هي ما يخدم، راه هي ما يخدم. جلالة الملك راه ما عنده ما يدير بوحديته، راه كلاوه ما عنده ما يديركم، راه كيحلفكم، كنحلفوا امام الله، كنقولوا اقسم بالله العلي العظيم ان اكون مخلصا لديني ولوطني ولملكي. فين هذا الاخلاص؟ فين هذا اليمين؟ واش ما جمعتوش من المال؟ كافى كافى، رحنا في الفيه الثالثه، رحنا. وتحية لكم وتحية لديك المعلمات اللي كيجيو مساكن من المدينه، يجوا هنا لا الشتاء ولا الريح ولا بزاف ديال الحاجات، لا طريق لا ما لا طواليط لا قسم. القسم في الحفرة فيها 50 سنتيم، 30 سنتيم، 40 سنتيم. يعني في وسط القسم. في وسط القسم ما كيوصل هنا لا مسؤول ولا حتى شي واحد. ما هادشي هذا ما شفناش في شمال افريقيا بصفة نهائيا، حتى في الصومال ما كاينش هادشي، حتى في الصومال. واش هذه حفره؟ واش هذه حفره؟ هذه حفره؟ اجي المسؤول، واش هذه حفره؟ الله يحفظ العوال الصغارين كيقرا دار. اي حاجة خصكم هنا هضروا عليها، هادشي هذا راه يوصل. والله على الاقل على القسم، على المدرسة الدراري. السلام عليكم، تفضل اسيدي. السلام عليكم اسيدي. كنطلبوا من الحكومه، الله يجازيهم بخير، واش باقا شي مدرسه في العالم العربي، فما بالك الدولة الاسلاميه، في هذه المدرسة هذه لا قسم لا طواليطات حاشاكم، لا طريق لا بنيه تحتيه؟ اللهم من منكر، اللهم من منكر. هادشي هذا راه ما كاينش بعد، ما شفناهش باقي في المغرب، لا يذكر هادشي هذا في المغرب. هذا راه كارثة وطامه كبرى. وتحية لهاد الناس اللي جاوا يشاركونا، والله ينصر جلاله الملك، والله يهدي هذه الحكومه، الله يهدي هذه الحكومه، الله يهديها، لا السابقة ولا دابا، بحال بحال، راه ما كاينش الفرق لا بين بن كيران ولا بين اخنوش ولا بين اللي داز، بحال بحال، كلهم خصهم غير ياكلوا ويشربوا ويمشوا بحالاتهم، ما مسوقينش المواطنين. وهذا عار وهذا تقليد على الرقبة ديالهم غدا امام الله. حنا ما نسمحوا لهمش على وليداتنا اللي كيتكرفسوا كما هيدا، وما عندنا ما نديرو. انت شوف الطريق واش. انت كتشوف واش هذه هي الحالة، ما باقي شي في المغرب، في المغرب ما كاين شي. مؤسسة يا حسن. الله يولي. مؤسسه. ما كاين شي. تسمى الطريق. ما كاين شي، ما كاين شي والو. حتى في عبد الرحمن، اجي ماذا، اجي يا صاحبي، اجي يا صاحبي، هادشي كيهمكم، اجي كيهم ولادكم، وانتم اللي غتبقاو هنا دائما. اجي واش ما غيجي يحرب لك عقاب؟ انا في الدولة ديال الحق والقانون، راه من حقك تغوت على حقك. حنا غنغوتوا على حقنا، ولكن الكمال لله. هذا الحق ديالكم. هذا الحق ديالك، ديال ولدك وبنتك ولد ولدي ولد بنتي ولد بنتي ولد واحد اخر. بخير. الحمد لله. الحمد لله. انت تشوف الدنيا كلشي مكرفص هنايا صح. المعلمة كيمشي لديار الناس باش كيخرج براسه. معلم. المعلمة والله العظيم كيجي ترى عندي ترى الدار الطواليط، انت كتشوفوا كلشي الدنيا مرون، ما كاين لاما، ما كاين حتى شي حاجه. بالنسبة للدراري والله العظيم. الطواليط هذيك. الطواليط اللي ما كيخرجوا للدروس. كيمشيو ليه؟ كيمشيو للضيوع للدرو كلشي والشتاء وهادي والدراري كلشي مكرفص. انا والله العظيم مشي المعلم المدرسة الناس، اي واحد كيقول لك هذه كان رواد الجداد كاين هذه، والله العظيم. والله الا عنده والله بنيه كنقول لك تحتيه. رواد الجداد هنا، الناس كيقولوا رواد الجداد ماشي المدرسه، وحنا عندنا ولادنا كيقراو هنايا وهنا كلشي، فهمت؟ كيقولوا لهم جونا على الصبغه، حنا صبغوه، حنا صبغوه، ولكن الله يهديهم، الله يهدي اي واحد. انا قلت على الاقل شي والله. صوري شي خاصو شي خاصو صوري السلطه. يدور بها. المعلمين كيجيو كيعملوا شي حاجه، دابا خضروا به، فهمتي؟ غادي شي زراعة ولا شي حاجه، ما كيصيبوا كيفاش عملوا، فهمت؟ وحنا العزاف حنا بدنا قلعنا. الا دخلت العزاف معاهم مع الباب ديالها هنا كيقلعوها اللفعه تما، والله كيجروها في السخانه تما، كتدخل على العيال في الطوال. 50 30 سنتيم. العيال كيدخلوا، واخا هايدي الدنيا مرونة والمخاري وهادي، وبالنسبة وكيدخلوا للطواليط هايدي، وتما اللفعه قداش، والله العظيم واحد اللفعه تما كتعرف قداش نيه. لا كاين هنايا غير جوج. الطلب ديالكم. لان الطالب ديالنا خصنا نسكسوا على هذا الشيء هذا، وخصنا السور 100 متر. جوج المعلمات. السور داير، السور ديالها داير، والباب ديالها كلشي ديالها، فهمتي؟ خصها تسكسر، فهمتي؟ خصها تسبق. اللي كاين.